بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمائه الشاملة وآلائه الكاملة، والصلاة على سيد الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله المجتبى. يعلم أن الأوامل في النهب على ما ألفه الشيخ الإمام أفضل علماء الأنام عبد القاهر بن عبد الرحمن الجرجاني ثقى الله سراه وجعل الجنة مثواه مئة آمل، لفظية ومعنوية. فاللفظية منها على دربين، سمائية وقياسية. فالسمائية منها 91 آمنة، والقياسية منها 90 أوامل، والقياسية منها 7 أوامل، والمعنوية منها عددان، وتتنوع السمائية منها على 13 نوعا.